هي طيبة للجميع. نمر إلى التمرين 10 صفحة 144. عطاونا سينوس ألفا وعطاونا كوسينوس بيتا، وقالوا نحسبوا طونجونت ألفا ناقص طونجونت بيتا على واحد زائد طونجونت ألفا زائد طونجونت بيتا. إذا هنا عندنا سينوس ألفا وخصنا نعرفوا طونجونت ألفا. إذا نحسبوا باش نعرفوا سينوس، باش نعرفوا طونجونت خاصنا نعرفوا سينوس والكوسينوس. لدينا سينوس ألفا كتساوي 3/5، ولنحسب كوسينوس ألفا. إذا كاينة واحد العلاقة ما بين السينوس والكوسينوس. نعلم أن سينوس أس 2 إكس زائد كوسينوس أس 2 إكس كتساوي 1. إذا أنا غادي نمشي لفين كاين السينوس اللي معروف وغنعوض 3/5 الكل أس 2 زائد كوسينوس أس 2 إكس زائد تساوي 1. يعني هاد السينوس اللي هنا عوضتو ب3/5. إذا هاد كوسينوس أس 2 إكس تساوي 1 ناقص هذا. كوس أس 2 إكس تساوي 1 ناقص 3/5 الكل أس 2، يعني 1 ناقص 3 أس 2 هي 9، 5 أس 2 هي 25. كتعطيك 25 توحيد ديال المقام. 25 ناقص 9 الكل على 25، ومنه عندك كوسينوس أس 2 دو إكس كتساوي 25 ناقص 9 هي 16 على 25. إذا إلا بغيت الكوسينوس إكس شنو غندير؟ هاد العدد غنديرلو الجذر، يعني 16 على 25 بالجذر. جذر 16 هو 4 والجذر ديال 25 هو 5. ومنه دابا أنا لقيت الكوسينوس طونجونت. هنايا عفوا كيهضروا على ألفا وأنا مشيت كندير إذا كلشي ألفا. هادي ألفا كلشي ألفا ألفا ألفا. إذا طونجونت ألفا كيساوي سينوس ديال ألفا على كوس ألفا. يعني سينوس ألفا هو 3/5 وكوس ديال ألفا هو 4/5، يعني 3/5 في المقلوب ديال تحتي 5/4. اختزال هنا كتعطينا طونجونت ديال ألفا شحال هو 3/4. دابا بنفس الطريقة غادي نمشي ناخذ هاد طونجونت بيتا ونحسب له السينوس والكوسينوس ديالو باش نعوضو هنايا. إذا هنا بنفس الطريقة شوف المرحلة الموالية. لدينا كوسينوس بيتا كيساوي 6/7 لنحسب سينوس بيتا كم يساوي. نطبق القاعدة. نعلم أن سينوس أس 2 بيتا زائد كوسينوس أس 2 ديال بيتا يساوي 1. إذا غنعوض شنو دابا؟ عطاولنا الكوسينوس هو اللي غنعوضلو بلاصتو. إذا سينوس أس 2 بيتا زائد بلاصة الكوسينوس هي 6/7 الكل أس 2 تساوي 1. ومنه إذا هنا غادي ندير سينوس بيتا أس 2 1 ناقص هاد العدد، 1 ناقص 6/7 أس 2 تساوي 1 ناقص 36 على 49 تساوي 49. نوحدو المقام. 49 ناقص 36 على 49 49 ناقص 36 إذا 9 زائد كم تساوي 14. هل هناك عدد؟ إذا 36 و 7 49. 49 ناقص 6 14 و 13. علاش كتعطي 13؟ 13 على كم؟ 13 خليها هكا. 13 على 49. 13 على 49. إذا هنا سينوس بيتا كيساوي الجذر ديال 13 على 49
كيساوي الجذر ديال 13. كنت كنتسنى هنا شي عدد اللي يكون مثلا بحال 16 ولكن مخرج. الجذر ديال 49 يساوي الجذر ديال 13 على 7. غادي نخلي هادي هنا. دابا غادي نمشي نحسب السينوس، عفوا طونجونت. نحسبو الطونجونت هنايا. طونجونت ديال بيتا كيساوي سينوس بيتا على كوس بيتا. سينوس بيتا شحال عطاولك؟ حسبتو، هو جذر 13 على 7. والكوسينوس ديال بيتا شحال عطاولك؟ هو 6 على 7. اذا دابا الا غنختزلو هادي مع هادي وتبقى لنا جذر 13 على 6. دابا غادي نمشيو لداك التعبير ديالنا، طونجونت اللي فيه طونجونت الفا ناقص طونجونت بيتا واحد زائد طونجونت الفا في طونجونت بيتا. دابا كاين كامل، خصني غير نعوض. طونجونت الفا حسبتو هو 3 على 4 ناقص طونجونت بيتا هو كام؟ هو جذر 13 على 6. وهنا في المقام عندك واحد زائد الجداء ديالهم 3 على 4 في الجذر ديال 13 على 6 تساوي، نحسب هنايا. إذا هنا إلا بغيت نوحد المقام 6 في 4 خليها 6 في 4 6 4 في 6 3 في 6 18 و4 جذر 13. وفي البسط لتحت إلا بغيت نوحد المقام تعطيك 4 في 6 هنايا زائد 3 في جذر 13 على 4 في 6. دابا هنا بكل بساطة غادي نختزل هادي مع هادي، وفي الأخير غنحصلها 18 زائد 4 جذر 3 على 4 في 6 24 زائد 3 جذر 13. هنا واش 3 على 4؟ نعم، ماشي 4 على 3، 3 على 4. 4 جذر 13 هنايا 13 مكايناش 3 مكاينش 3 هنايا. واش كاين شي تعميل؟ ما كاينش تعميل، صافي غادي نحتفظوا بها بحال هكا. شكرا على حسن المتابعة، إلى التمرين الموالي.